منو؟ شدك عمي كسرت الباب؟ شدك؟ عمي بدك باقي عالي. شنو احنا حرامية؟ لا عمي مو حرامي، عمي والله باقي عالي ابنك. امشي خلينا نشوف ابنه صدق باقي عليك. امشي قدامي، اذا طلع ابنه ما باقي عليك اقطع العقال ظهرك. لا عمي هو الباقي. ابويا حسوني. ها ابويا. انت باقي على هالرجال؟ لا ابويا ما باقي، هاي انت اشتريت لي النعال من زمان. شفيت احنا مو حرامية. عمي خلي يزول ذاك الرجال ويعرف العالي. اساله ليش ما اساله؟ شلونك عمي؟ هلا عمي هلا. عم هذا النعال بيد ابني، لا هذا الرجال ولا ابني. ها عمي ابو جويسي يدور طلايب، خلنا نقول له هذا نعال ابنك صار له 10 سنوات وفض السالفة. عمي هذا نعال ابنك صار له 10 سنوات عنده. شفت عمي؟ نعال ابني صار له عنده 10 سنوات. عمي شنو السالفة 10 سنوات وابنك عمره 5 سنوات؟ انت عمي شنو جاي تحقق وياي؟